Meditel vous présente le Tonight Show. Ladies and gentlemen, the Tonight Show with Imad Kotbi on Chada FM. Dans les lundis, oui, là c'est la reprise. Ça va, Imad? Bien, ça, oui. Le week-end? Ouais, impeccable. Le week-end اللي قبل داس عليك دابا هذا الويكاند سيتي باش ترتاح لينا شي شويه انت والناس اللي معاك. الله يجازيكم بخير. Et puis le week-end, c'est vrai que lundi on démarre et la forme. Et j'espère que de la forme elle se ramène à la fin de la semaine. Mais bon. اش درتي هذا الويكاند؟ Ben écoute, tout simplement, je vais vous faire rêver un petit peu. Aouchani, je vais rester chez moi. Bon, bref. Et c'est fou parce que غادي نرجع على Aouchani واحد النوبه اخرى كيف ديما. C'est vrai que sur واحد الوقيته كنا شحال ديال الويكاند كتسنى pour faire la fête, mais aujourd'hui le week-end باش كتسالح. C'est vrai, je sors pas le week-end. Le week-end c'est كتقول tiens le week-end je vais rester chez moi, je vais me reposer. ما كتقنطش دي فوا كتكون الويكاند انا كنقط en semaine ملي كيلقى ما يدار. Par exemple, le week-end اللي فات je me suis tapé la 4e saison ديال la chaîne parlementaire marocaine. Ah ouais. راه وصلوا ل 4e saison دابا راه غاديين. ouais شي فاغي مزيان هذا العام كاينين لي فان احسن من هذاك العام وكيضحك شويه. وحدين دي فيغور جداد اللي ما كانوش داك العام. جامول اللحيه باغ اكزومبل. جات سيده وحده كانت باغ كونتر دونك وكاين اللي جا الاخرى هاد لا سيزون. غادي يقتلوها من هنا الاخر نقول ما يسالي. ما تعاودش ليا صاحبي ما تعاودش ليا. Alors le week-end ديالك. Alors impeccable sauf que كاين واحد j'ai un petit coup de gueule un petit coup de gueule ديال اليوم exactement اللي كنت عشتو هاد الويكاند. حاجه اللي باقي ما بغيتش نفهم c'est comment les gens peuvent faire كيفاش الناس يستاشيونوا dans les endroits réservés aux handicapés. Et الحاجه اللي عصبتني بزاف c'est que j'étais dernièrement enfin البارح نهار الحد في واحد لو فاست فود في الدار البيضاء امريكان. هذاك كتمشي ليه ديما. هذاك كيمشي ليه ديما بيزارمون لاحظت على هذيك كنهضر عليه بزاف الوغ ما كتعجبنيش الماكله ديالو. كيديروا مدور كيديروا الخص اكزاكتومون كيديروا فوق كورنيشون. هاد العام دايرين هاد اليامات دايرين شويه الدجاج. سي حار اكزاكتومون اللي كيعجبك. فوالا اي بي لا شوز كي ما انيرفي باسكو القضيه ديال لي بلاص ريزيرفو زونديكابي كنا هضرنا عليها مي اللي عصبني بزاف سي كو في هذاك كاين واحد لو باركينغ سو تيران كاين هذاك السيد اللي كيجير ان بتي بو ستاسيونمون هو كيقولك ستاسيوني في بلاصه ديال لي زونديكابي مي كتقولوا ما يمكنش ديرها في فرنسا ديرها في ستازوني وتفرج. لا هذيك الساعه ديك مشكل هذيك الساعه. Non sauf que voilà ce qui m'a énervé c'est هذاك السيد qui t'incite et qui t'invite à stationner, à te garer باش stationner في بلاصه qui est réservée aux handicapés. Et moi je dis une chose, c'est que les qui stationnent dans les endroits réservés aux handicapés, ben sans des handicapés, ça se passe dans leur tête parce que c'est pas normal monsieur. لا mais c'est pas normal. لا ولكن غير باش نتفاهموا دابا شكون اللي خصو يلقى الحل لهادشي؟ السلطات؟ لا c'est question de je sais pas de le civisme. يعطيو دي زاموند. دابا ما كاينش دي زاموند الا حطيتي طوموبيلتك ودازت حداك باغ اكزومبل ديباناج ولا شي حاجه ولقات بانك مستاسيوني في سميتو ما كيديروكش طوموبيل. انا غنفسرلك علاش واحد القضيه علاش ما يمكنش باسكو علاش ديجا بعدا لي زوندروا ريزيرفون aux handicapés pardon الناس المعاقين كتلقاهم في لي زوندروا بريفي دونك لي باركينغ ديال لي غروند سيرفاس ديال دوك لي غروند سوبر مارشي وهذا اي باغ اكزومبل هذا سي بريفي. ما عندناش في الزنقه دي بلاص ريزيرفي فوالا بيزارمون في المدينه ما كنلقاوش بلاصه ريزيرفي aux handicapés كنلقاو بلاصه ريزيرفي تاكسي سبايدين بيان سور.
طوبيسات تاكسيات حمرين خضرين عماد قطبي صفرين كاين بزاف البلايص ولكن فوالا دونك دون لي زوندروا بريفي بحال هاد الريستورون ديال سي زون كنلقاو ميم البلايص اللي ريزيرفي اللي كيديروا الفراشات شارع محمد السادس باغ اكزومبل في طريق مديونه اي تو سي بيزارمون كان واحد النوبه واحد سميتو دوكيومونتير على هذوك البلايص ديال افوني محمد السادس بانهم كيتكراو هذوك لي بلاص الوغ كو الطريق هذيك ديال نورمالمون سي با كنشوفوا شي وحدين في بروميير رون علاش كاينين اللي في دوزيام رون كل واحد على حسب الميزانيه ديالو ولكن السؤال اللي كيطرح نفسه سؤال الحلقه ولكن واش شكون اللي غلا واش البلاصه اللي قريبه للتروطوار ولا قريبه للشارع الشارع تو ان ريسك باش الطوموبيل تدخل فيك وي بيان سور في التروطوار ولكن عاوتاني لا جيتي على الطريق اللي كيدوز منها الطوموبيلات سي لو درايف الساعه كتقد انت كتسوق او ميم طون كتسوق ولكن ملي كتسوق ما كتوقفش باش تسوق ماشي بحال عندك لا شونس من الناس اللي الراجلين اللي كيمشيو في التروطوار وكيشوفوا كيوقفوا على خاطرهم الوغ سا سي تري خصنا نديرو اون ايتود باسكو كاين حيت كاين لو درايف وكاين عندك الدرايف ديال الناس اللي على رجليهم اكزاكتومون الرجلين بلونغلي فيت ما تسولنيش انا بلونغلي دي فوت فوت قال لك فوت فوالا دونك سيتي مون كو دو غول دونك لي زوندروا ريزيرفي aux handicapés et سيد اللي كيكون خدام نورمالمون pour faire respecter un petit peu la circulation ou le bon déroulé des choses هو اللي كيقول لك ستاسيوني في l'endroit réservé aux handicapés quand tu dis pourquoi voilà de la manière ما نمش طونوبيلات ça c'est con انا لو كو دو غول ديالي سي كونت الناس اللي كيسعوا ولكن هذوك لي فو لي بروفيل مزورين c'est-à-dire لي فو بروفيل ديال الناس اللي كيسعوا الزنقه اللي ما جي لابريسيون عندهم بروفيل لا سي دي فو بروفيل هذوك راه خصك تبدا تحضي منهم لان انا طرات لي ديرنيامون عطيت لواحد السيد شي بركه من هي ديالي عطيته شي حاجه في بالله ما عرفت بان لي بقى فيا مسكين بغيت ندير سميتو حسنه ما عجبوش داكشي اللي عطيتو ما عجبوش كاين لي دروا دو ريغار بيان سور سيدي شاف قال لك سيدي بحال ما عجبوش الحال ما انا نركب في الطوموبيل ولا شاف الطوموبيل ديالي ماشي ne correspond pas la voiture alors ما بغيتش نعطي انا سي ان شيفر زوين اللي عطيته زعما ماشي ان شيفر زوين زعما اون فورشيت المهم اون كويير المهم اون بيس فوالا اون بيس ماشي ان بيي لا اون بيس ولا سيدي ان بيي بيس شويه بينو ثقيله اون بيس اللي كتضربها في جوج كتعطيك بيي صافي فهمتي مزيان هذيك ما عجباتوش بدا سميتو بدا كيطلع زاد بدا كيخسر الهضره كيف بديه انت تيقول في الهضره خايبه انت ما كتستحملش هادشي لا نعرف كنزحام ونزلتي ليه لا ما نزلتش خفتي بقى فيا الحال بقى فيا الحال فريش هذا هو المشكل انا جو بونس كو لا بروشين فوا عطيتي لشي واحد شي بركه غطلب منه اون فاكتور وتحطها نوض تدخلها الشركه ودخلها لهم قول لهم الله يخليك راه نوض بطبيعه الحال لا دابا وليتي خصك كاين الغلا فين ما مشيتي شوف دابا غير هذوك اللي كيطلبوا كاين الغلا ماشي ولا تزاد فيه كلشي تزاد في الاسعار دابا ملي كتمشي غير تتعشى في ان ريستورون خصك تجيب معاك لا ميتويل وتحطها لهم قول لهم بوغ رامبورسي او موان 80% في الرامبورسمون بريف بقاو معنا دابا شويه غادي يكون معنا لو بروميير شونتور ماروكان شعبي اللي كيهضر بالفرنسي لا سا سيتي بور لا فان كاينين بزاف دي شونتور شعبيين كيهضروا بالفرنسي مي هذا جاي ديريكتومون دو باري سبيسيالمون بور فو اليوم باش يهضر لينا بالشعبي بالفرنساويه بريف ريستي افيك نو vous allez le découvrir dans quelques instants bougez pas on revient dans quelques instants dans Tonight Show. Pardon, ma femme Tini, Yomni, bonsoir. Ah bon, oui, parce que... bonsoir. Comment ça va? Ouais, très bien. La base Elik. Wallah, il a bien. Sidi, elle est l'amsek. Ah, Sidi, Allah, il s'est le mot qu'on y gique. Bikhair. C'est un chanteur élégant. l'écharpe هكا فيها نجومه زعما مع اليونيون اوروبيان ودير ندادر باش نشوفكم مزيان. دابا انا بغيت نسولك دابا انت جايب واحد ليشارب ياك فيها دي زيتوال بحال قلتي ديك اليونيون اوروبيان ولكن ملي كتمشي انت للجهه الاخرى واش كدير شي اشارب في المغرب العربي؟ Non, parce que le Maghreb arabe, ça n'a jamais existé pour moi. واخا فيها غير نجمه وحده ديال المغرب. بعض الخطرات ça m'arrive. Ça te tente lorsqu'il y a un match et tout, on est là pour comme ça, on est là pour l'équipe.
D'accord. Ça m'arrive, même j'ai un drapeau marocain chez moi. Lorsqu'on rentre chez moi, on trouve le drapeau marocain. هذاك لو درابو هو اللي كتخدموا به دي فوا ملي تيكون شي ايفينمون كتعطيو شي واحد تما في بوبليك غير كيسالي لي الدرابو je suis pas fan parce que moi je respecte Fan beaucoup. de quoi enfin... Non, je respecte beaucoup le drapeau. Moi je trouve que le drapeau, il faut le respecter. Il faut pas l'exhiber tout le temps. Moi je trouve, on peut le mettre quelque part parce que pour moi il est sacré le drapeau. Parce qu'il faut pas le sortir tout le temps. Moi je trouve. ولكن لا مزيان l'histoire ديال لو درابو باسكو هو l'exemple تاع ايمان مزيان enfin de scénariser لا scénariser un petit peu la scène كيعطيك لو درابو enfin كاينين في دي كاباري اللي كيسيناريزيو كيعطيو فلوس وكاينين دوت ايفينمون كيعطيو درابو ouais c'est vrai كيعطيك الدرابو ولا الفلوس ودي علي كان سي فري لان دي فوا ملي كتكون على ليترونجي ولا شي حاجه ولا اون تونيزي ولا c'est vrai كتجبدوا الدرابو ماروكان oui ça fait c'est joli واخا نسيريزو enfin le culte du drapeau aux États-Unis c'est incroyable كثر من هنا انا oui mais là-bas même les maisons les villas il y a les drapeaux partout sur les voitures سي فري شفنا هادشي سورتو كاين في الاسبان كاين بزاف صدر ملي تيكون على بروش دان ماتش كتلقى في الديور كاملين الناس دايرين درابوات ديال الاسبان اكسيتيرا نو سي فري كاين مشيتي لشي بلاد اخرى بحال تونيزيا خصك تهز الدرابو ديال تونيزيا والدرابو ديال المغرب oui en même temps parce que tu باسكو مخلص بالدينار مخلص بالحرامي وانت مغربي فوالا alors كي داز الفواياج non super bien الحمد لله جينا في الطياره وكل شيء داز بخير الحمد لله جيتي في الطياره دونك صافي في شويه الفلوس دونك ما بقاش طونطوندو بلاد طونوبيل ومشارجي ما بقاش داكشي non on s'est accaparé autre chose nous on fait pas que maintenant ça y est il y a une évolution يوم ربيع جيتي للمغرب واش فاكونس بغيتي ترتاح شي شويه ولا عندك شي خدمه non, c'est pour des contacts en même temps et pour voir la famille. Moi, je viens souvent pour voir ma famille. En même temps, je vois mes amis artistes. Ça m'arrive de faire des réunions et de voir, de tâter le terrain, voir l'évolution de la chose, comment les choses se passent. Parfait. جاتني واحد ليدي يومني ما عمر شي شونتور شعبي ما فكر يغني شعبي en français. C'est bientôt, Inch'Allah. Je vais le faire. C'est-à-dire bien c'est vrai. Non mais j'ai une idée et c'est de chanter Edith Piaf mais بشعبي ديال المغرب. À quoi ça sert l'amour? والله العظيم. Ça peut aller. À quoi ça sert l'amour? Non, mais c'est pour rigoler, c'est pour rigoler. Non, mais ça peut être intéressant. Ça veut dire que الخدمه ديالك كلها كديرها pour rigoler ou là pour gagner de l'argent? Non, moi je gagne de l'argent parce que je travaille un petit peu en Europe, surtout en France, en Belgique, un petit peu en Hollande et en Allemagne. J'ai mon réseau. Je travaille beaucoup avec هذه خايبه ما تبقاش تقول جي مون ريزو Ah c'est pas bon. صعيبه علاش ما تيشدش الريزو هنا؟ لا يقدروا يشدوك على جي مون ريزو لا لي ريزو حيت ديما كيكون هذاك الشيء داكور اذا ما نديروش الريزو اذا ما كاينش الريزو اذا ما تشديناش non mais je travaille à ma façon. Je représente quelque part le Maroc avec la chanson populaire et c'était toujours mon approche, c'est de faire connaître un petit peu la musique marocaine à d'autres communautés. C'était toujours le but. يوني واش العربيه مشات لك ولا سي اكسبري دو بارلي لا تنهضر حتى بلا نحاولوا نهضروا بيان سور هضر ويليك لا هو سي فري كو ان شونتور كتغني الشعبي ولكن مو كتهضر بارفيتمون فرونسي حيت tout à l'heure d'ailleurs ملي كنتي جاي كتهضر مع ايمان في التليفون كتسمعوا oui monsieur oui vous êtes où enfin vous prenez à droite انا قلت راه وقيلا Non, c'est un délire avec Ahmed. Ahmed, je le connais depuis un moment, toi aussi. Mais je vous vois. Je fais que le vous vois pour délirer un petit peu. انا ملي قطع لها باش نكمل ليستوار ملي قطع قال لي لا سي يومني ربيع جيب يقول لك الغادي الوغ يومني انت واش ولد الدار البيضاء وتكازا فين في الدار البيضاء انا يا ولد المعارف دونك تا ولد المعارف كيفاش كيهضر فرونسي Je vais te Non, ميتوني زيد non, ce qui est bizarre, c'est que j'ai vécu في المعارف. Mais à l'âge de 7 ans, j'ai quitté le Maarif pour aller, mais alors un virage mais extraordinaire. Je suis allé à Sbeta. هما السبات مساكن Non, normalement c'est un quartier populaire. À l'époque, le Maarif, c'était là où il y a le complexe Mohamed V. C'était un quartier un petit peu. انت بديتي كتهرب لي بالفرنسي زعما كارتيه في شكل. مشينا لسباته حي شعبي. ايوا تماك تقريبا انا عشت في سباته وقريت في سباته.
D'accord, donc واش tu regrettes اللي مشيتي من المعارف لسباته؟ لا بالعكس كنتي غادي مزيان. انا عندكم اكزومبل. لا حيت يكون بقى في المعارف ما كانش غادي يكون مغني شعبي، كان غادي قد يكون دي جي. وانا هذاك كان اكزومبل عماد كي غراندي في معارف. انا جيت ديغيغ ستاد دونور على ليبوك سيتي ستاد دونور. كنتي كتلعب في الجليجه كره ديما سميتو ديما في بورغون في الزرقطوني في الشبيبه على ليبوك حتى ندير لو تياتر اي تو. دونك انت ماشي انت مصحاب معارف اكستونسيون، انت من ديك الخرجه ديال من ديك الخريجه تما اش دوك ما كيكونوش محسوبين زعما 100% معارف. لا صاحبي احنا هما الاصليين تما ولاد المعارف. كيفاش هما الاصليين؟ جيتو ابري ماشي صاحبي الدرير ستاد دونور. لا ماشي تما شنو هذاك هو السونتر زعما ديال المعارف. او ديبي سيتي لابا ويا فيلي فيلا وداك الشيء. لا كاين المعارف سي بلاصه جيت للمارشي وجيت كاين الجامع كاين المارشي. فوالا اكزاكتومون حيت تما فين كتلقى زعما لي زيمابل القدام اللي عندهم هيستوار. كان الاسبانيول كان سباليون باقي بلاص كونطال وكانوا لوزينات تما. سي كان فرانسيس وسباليون. علاش كتهضروا فرونسي نتوما بجوج بالله؟ انا مشيتي سباته واش حيت الوالد ما كانش ديك حيت دابا هضرتي على الفيلات. نو الوالده ديالي كان عندها باش مازال هضرتي لي على الفيلات قلتي انا كنا في المعارف ديك الجزائر كانوا الفيلات داكشي من بعد مشينا لواحد كارتي بوبولير الحمد لله. ولكن علاش واش لا لسبب تجاري. لان الوالده ديالي كانت تدير الخياطه ودارت معمل في سا مارشي با في شهر المعارف. فوالا في سباته كان اليد العامله وداك الشيء ومشينا تماك. داكور دونك قريتي في سباته. قريت في عبد الرحمن بن القرشي ومن بعد في ثانويه مولاي اسماعيل. تحضيري مشيتي درتيه في سباته هذيك الساعه. لا بديت تحضيري شويه في المعارف والابتدائي الاول وداك الشيء درتو في سميتو درتو عندنا بسباته. عقل مزيان على شنو كنتي كدير في عقل كاع داك الشيء عقل هذاك التخلويط كل شيء. كيفاش تخلويت؟ لا كاع زعما داك الشيء اللي كنت ندير ملي كنت صغير عاقل. كيبدا يقرب بوحدي شو زعما عقل هذاك التخلويط. شنو التخلويط ديك الشيء كدير؟ والو يومني لا ما كنت ندير والو. لا كنت جريء. جيت ان بتي بو جريء بالدرجه حرايمي. لا جيت ان اليف توربيلون اوداسيو اون ميم طون. كنتي انت هذاك الليدر ديال الجروب انت اللي كتجر الناس انا اللي كنت نجر كنت مكلف في لا بروباغوند. كنت تما الراس المدبر. واخا مزيان هادشي اللي كتقول فيه مزيان بزاف. ولكن شحال بقيتي في سباته؟ تقريبا حتى خديت البكالوريا. دونك خديتي البكالوريا في سباته. البكالوريا وتوجهت مشيت الباري لمونبولي مباشره. قبل ما نمشيو لمونبولي سادير في هذيك الوقيته سيغتينمون tu as eu des relations amoureuses. وي جو مو رابيل سباته ساوتا. وي ساوتا في ذاك البلاصه سادير à partir de il a un moment عقلتي على ta première vraie relation في هذيك الوقيته في سباته. سي جي اكري كتبت بريه وكنت العصا. كيفاش جاخوها انا كنت كتقرا معاك ما كانوش لي زيكول ميكس. لا كنت انا تنكتب مزيان بالفرنسيه وجات هاد البنت بغاتني باش نعاونها باش نكتب لها واحد ان بتي ريزومي وداك الشيء وجي غليسي واحد لا بتيت ليتر. لا بتيت ليتر شنو كان في هاد لا بتيت ليتر؟ كانوا فيها كلمات حب وكلمات غرام عاطفيه وغرام. بالعربيه ولا بالشعبيه؟ حتى بالفرنسيه كتبت هذيك الوقت كنت نكتب شويه بالفرنسيه ولكن وانا ناكل العصا. جا خوها ديريكت حطني فوق. شحال كان عندك من عام في ديك الوقيته؟ تقريبا كنت في الكوليج وهي كانت زعما في الشهاده وداك الشيء وكنت انا تنكتب تجي تندير لها لي دوفوار ساعه كنت العصا. ولكن كليتي العصا كتصوب لها لي دوفوار وكتقاد لها وتاكل العصا. وي مي صغيب صغيب. انت راجل مزيان راه خصو يدوك الدار ويتهلاو فيك. لا والو بارفي. يوم ربيع الناس اللي ما كيعرفوش يوم ربيع يوم ربيع سي سا. شوف هاد السين فاسي عليه قاسي بقاو معنا غنرجعوا دابا شويه بور لا سويت دو لينترفيو مع يومني ربيع مي غادي نسمعوا ان تيتر ديال يومني ربيع ان تيتر كومبلي ورجعوا جوست ابري.
فريمون هذه الحفاوه كما تيقولوا لها. شي الحفاوه زعما بساله كاع. تمرح زعما داك الشيء مزيان. لا هو خصنا نرحبوا بك. التصفيقات وداك الشيء. الله الله يطول لنا العمر ديالك. الله يبارك فيك. الوغ يمني راه بقينا في هذيك لا بارتي ديالك اللي كنتي في سباسه. تصاوب لي الدوسي غادي تلقى الدوسي. عاقل على السميه ديالها البرينون ديال هذه السيده هذه هي البرينون. ما نقدرش نقول. لا هي البرينون ماشي السميه. باقي خاف من خوها راه تروماتيزي يومني. هي دين غروند فامي. وي لو برينون ما غاديش دين نعرفو. غروند فامي. سميتها هبه. هبه. Le nom de famille. Hiba c'était le nom de famille en fait. La famille Hiba. اسميتها نسرين هبه. C'était pas le nom de famille, non. L'initial ديال le nom de famille. لا ouais. C'est une grande famille, mais il faut pas trop développer. D'accord, parfait. سمعنا دابا tout à l'heure la chanson ديالك super. هاد la chanson, est-ce que c'est une reprise déjà ولا حيت حنا كنسمعوها بزاف بارتو وبزاف ما كنعرفوش شكون هما ولا هاد لا شونسون سي فري كو لقيناها في الالبوم ديالك على ليبوك كون تافي انفيتي 2006. Elle était même le générique de la première radio FM au Maroc. C'était vraiment un générique هذه super. راه قديمه super. دونك هاد لا شونسون انت خرجتيها هاد لا شونسون. Ça fait plus que 16 ans. شنو هادي خرجتيها معاش كنتي كدير سوبر وسون بلان وداك الليسونس. Non, c'est pour finir un album. Il y avait l'idée ديال دونك هادي غير كملتي بها. زين سوبر. ديالك ولا سي une reprise? Non, c'est une reprise. C'est du folklore. C'est pour finir toujours الحيحة, tu vois. C'est pour finir. العراسات. Et on a dit tiens, pourquoi ne pas faire carrément une chanson? Et ça a très bien marché. Hein. Et là, في يومني ربيع في les chansons ديالك ديما tu t'inspires du folklore ou des anciennes chansons etc. Est-ce que زعما فين la créativité pure et dure ديال يومني ربيع؟ Si, كاينه la créativité parce que moi je me dis toujours qu'un artiste, déjà le nom d'artiste moi je l'aime pas parce que artiste فنان. non parce que artiste فنان, tu vois, فنان ça veut dire le fun. Pour moi artiste c'est l'art pour moi c'est l'art majeur. C'est un art nous ce qu'on fait pour moi c'est un art mineur. C'est le folklore marocain. Donnez deux exemples de art mineur ou art majeur. L'art majeur pour moi c'est Mohamed Abdelouhab, tu vois, c'est James Brown, c'est la haute culture. بحال قلتي في les vêtements, كاين prêt à porter, كاين jetable وكاين la haute couture. La haute couture c'est Mohamed Abdelouhab, أم كلثوم, عبد الحليم حافظ, الأستاذ عبد الهادي بالخياط, عبد الوهاب الدكاليف ويتح الله يرحمه. Tu vois, هادو c'est pour moi هادو هما اللي خصهم يكونوا pour moi des artistes. حنا on est des chanteurs, des ambianceurs et des chanteurs. On chante. Mais l'art c'est un gros travail. معلش كتظن بان ما كاينش الشعبي ما فيهش لاغ باغ اكزومبل؟ لا نو حنا تنغنيو وما تنوزعوش. حنا الشعبي ماروكان il manque d'arrangement. ما فيش توزيع موسيقي. هذوك الناس اللي تيديروا ما يسمى بالمصاحبه. تيقول لك انا راه تنوزع الموسيقى وراه ما تيوزعش, هو راه غير تيصاحب. Il accompagne la musique. OK, هذوك les rythmiques اللي كديروا. Les rythmiques ديالنا les rythmiques ديال الشعبي c'est un 6/8 راه شعبي وصافي. Mais de temps en temps il y avait des tentatives. La seule chanson qui a été vraiment bien arrangée c'est Safi Boutella qui a arrangé Moul Kouchi. Oui, c'est du folklore, c'est un 6/8 mais bien arrangé parce que celui qui a fait ça c'est un jazzman. الحاجه اللي ما متفقش هي aujourd'hui انت c'est ton point de vue كتقول بان vous êtes pas artiste. Enfin rien que le fait de créer la composition, la réécriture d'une chanson, تغنيها à ta façon là, il y a une œuvre artistique qui est faite. Aujourd'hui كاين الناس par exemple aujourd'hui c'est de ton point de vue انت عبد الحليم حافظ ولا عبد الوهاب الدكالي كاين الناس اللي كيسمعوا غير الشعبي وبور الشعبي c'est le summum ديال الموسيقى اللي تقدر تكون. Et à ce moment-là pour c'est question de perception. Mais aujourd'hui une fois qu'on parle de création كنهضروا على un travail artistique. Et ça le travail artistique il est là. Après il y a des degrés. Il y a des degrés, il y a des ce qu'on appelle des degrés de perception d'acceptation d'une œuvre artistique. Mais aujourd'hui enfin un artiste كيبقى un artiste وخندير نجمه في الحيط ونجي هذاك انا كنشوفها بحال واحد العمل. C'est un moyen d'expression. C'est un moyen d'expression artistique fait création. Après quand on parle de reprise à ce moment-là les حاجه اخرى. Mais quand on crée ملي كنبداو الابداع ياك à ce moment-là il y a un travail artistique. Et لكم واسع النظر. Non parce que artiste lorsqu'on parle de artiste c'est pas
الابداع ولا هذاك حاجه اخرى. ومثلا بحال انا تنقول الفن ثقافه كاينه موجوده، ولكن اللي تيبقى فيا انا هو انه ما بحثناش بزاف. مثلا تنشوفوا حنا الملحون عندنا ما كاين واحد بحال حشمانين ما تنبحثوش بزاف. مثلا تنشوفوا الجزائريين تيبحثوا بزاف في الطرب الشعبي اللي طرب الملحون ديالنا، تيبحثوا حيدوا الربع مقام، دخلوا مثلا توزيعات جداد وداك الشيء سي بيان. مي حنايا بحال تنبقاو اون كونسيرفاتور. On est vraiment conservateur. Le Marocain, l'handicap de la musique marocaine, c'est sa richesse. C'est tellement riche la musique marocaine qui est devenu un handicap. C'est-à-dire qu'on ne travaille pas souvent. Ça doit être un avantage. C'est un avantage, mais en même temps... Oui, il faudrait l'exploiter. Non, oui, mais on a... Mais شوف السوق دابا le souk business ديالنا. Lorsque tu vas quelque part, donne-moi un chanteur qui a vraiment arrangé une chanson زعما du folklore marocain. قول لي مثلا. اجي نعطيك انا مازاغون جو تروف كيف خداو الموسيقى المغربيه وعاودوا لعبوها. ان بون اكزومبل. فوالا ها بحال لاباس تو سا ان بون اكزومبل. زوين هذاك الشيء. نو ان بون اكزومبل سا سي ان بون اكزومبل. في الخدمه اي سورتو كونت. ولكن انا تنهضر على لو سوق بيزنس، سافدير السوق كامله. مثلا القريعه لي تروك لي شونتور اللي عندنا مثلا nous avons des belles voix. عندنا الداودي، عندنا الصنهاجي، هادو زعما لي ليدر ديال الفولكلور. لو كان مثلا توزيع موسيقي جاد بحال كما داروا مثلا الاخوان عندنا في الخليج، راه لاحظتي بان الفولكلور الخليجي تبدل لدرجه ان بزاف ديال المغنيين ديالنا مع الاسماء المنور ولا شي حاجه بداو تيتعاملوا مع علاش؟ لان كاين توزيع موسيقي جاد. المشكل هو ان وكاين اسماء منور ما كديرش موسيقى خليجيه فما كل لا كاين عندها اغاني خليجيه، اغاني شرقيه، اغاني مغربيه، الى درجه ان غنات فوالا. دونك سي داكشي متنوع عندها، ماشي ان سول ستيل. لا ماشي با هي سي نورمال. الا بغيتي ديري موسيقى خليجيه غادي تمشي عند الخليجيين باش يصوبوها لك. بغيتي المغربيه غتمشي عند المغاربه وانت غادي. حتى اغنيه مغربيه ولكن كاين توزيع موسيقي. بحال دابا كون مثلا عندنا حنا موسيقيين مزيانين هنايا في المغرب، ولكن ما مشاوش بحثوا بزاف مثلا في الطرب الشعبي المغربي. الى ان الطرب الشعبي المغربي مثلا تاخذ غير المرصاوي فيه مثلا شي اغاني زعما رائعه ماشي، ولكن ما تنبحثوش فيها. تنديروا تزدك وغادا القضيه وحنا سالين. واكل طرف الخبز السمع شي مع دك نو مزيان. انا لاحظت في الاغاني ديالي تندير انا شو بحال ان ارتيزون، بحال مثلا ان ماسون، ان انتربرونور دون لا شونسون. راه جيساي دو ترافايي لي شونسون ديالي تندير فيهم 3 مينوت parce que كاين دي كود وداك الشيء. وميم طون حتى لي زارونجمون تندير لانترو، تندير مثلا ان كوبلي ان ريفران ان بون ان كوبلي ان ريفران. جو ترافاي ان تي زعما تنقاد المسا زعما باش الناس اخرين يقدروا يسمعوا هذا. واخا الا رجعت معك يومني في الوقيته فين بديتي لا شونسون، هضرنا في الليسه ديالك كنتي فوضوي شي شويه، كنتي كدير البساله، جا خو الصاحبه القديمه عطاك العصا. ماشي ماشي كاع صحاب راه كلا العصا قبل مسفتي برا داك الشيء، تحولتي من المعارف شي ديال الزبازه بغيف. ولكن الموسيقى في هذيك الوقيته واش من ديك الساعه وانت كنتي ما تصيفطش لها برا، سير غني لها شي اغنيه شعبيه كلها انت سوبر احبابي كنغني لها بحال كذا. لا غنيت مع مجموعه ديال الاولى هي مجموعه النيروز. اين عام هذه كانت؟ شحال كان عندك من عام؟ كانت عندي تقريبا شي 17 عام. شنو هي النيروز؟ واش بوزاكيس النيروز نجمه تنظن، نجمه من النجوم كنا متاثرين بمجموعه المشاهب. ديك الساعه كنا تنغنيو الاغاني ديال المشاهب. واللي طرا هو ان كنت صغير وكانت السينما المدنيه عندنا في سباته، وكنا تنمشيو في الصباح à 10h il y avait des films, tu vois, mais on payait 50 centimes à l'époque et on se bagarrait pour rentrer, tu vois, au cinéma parce qu'il y avait pas assez de place. بحال قوم. كانوا الاغاني ديال المشاب اللي تيدوزو كوم فون ميوزيكال، كانوا هذيك وما قال لك غير هو وما عز عليك غير. كانوا كيطلقوا لكم موسيقى قبل ما يبدا الفيلم. ما بقاش هادشي دابا ولا الاشهار دابا تيدوزو لنا المشاهب وحنا تنتزاحموا وداك والمشاهب جاو وجافي با اسي دارجون بور فوار المشاهب.
وطلينا جاو عليهم. للسينما. جاو هذيك السينما وما كانش عندي الفلوس وطلينا عليهم كانوا تيزي كاينين دي شحال بورتو. كانت دخلها في ديك ليبوك باش تدخل لها سبيكتاكل ديال المشاب؟ Ouais, je crois que c'était 3 dirhams ou 4 dirhams à l'époque, hein, c'était pas 4 cher. dirhams. 4 dirhams. كاجا وكنا تنطلعوا عليهم من التقابي تيزي كان هذيك لا غوي لا un petit peu دارت لي الصدى. بورت الصدى وتنطلعوا باش نتفرجوا نطلعوا على الشريف المشاب وباطمه الله يرحمه والسوسدي وتصور بانني هذيك المجموعه صدقت مغني انا مع الشريف المشاب. اشنو غنيتي معاهم؟ غنيت معهم حكمة القدر، غنيت معهم حيران، غنيت هذوك معهم دونك درتي تيتر مع المشاب درت مع ديسيدنت انا. حتى هما. Ah oui, Dissident, lorsque tu ouvres, tu as les artistes qui ont travaillé sur l'album Live at the Pyramids. كاين يومني. Je suis Yomni Rabia. C'est moi qui chante حكمة القدر. في دونك انت راه دزتي دوطخ ستيل قبل ما توصل للموسيقى قبل ما ندير الشعبي نو انا ما كنتش ندير الشعبي تماما. علاش ما مشيتيش في هذا الستيل هذا ومشيتي تو ريفيري فيغ الشعبي؟ ايوا سا سي ليستوار باسكو انا ملي جيت لباريس لقيت بان الطرف الشعبي حتى واحد ما شادو في باريس. قبل ما تمشي لباريس كيفاش مشيتي لباريس؟ كنت في مونبولي. علاش مشيتي باش تقرا؟ لا مي هو سؤال كيفاش خرجتي من سبعه للجهه الاخرى؟ مشيت نقرا في جامعه بول فالوري تماك درت لار دراماتيك درت المسرح في لونيفرسيتي ديال بول فاليري وتماك غادي نلقى الشريف المشاب غيجيو يديروا السهره وغندير انا لا بروميير بارتي وغيجي عندي ديك الوقيته معلم ما كانش عندك 4 دراهم كثار فرونسي ديك الساعه فرونسي جيتي بورسيي ماروكان étudiant ديك الساعه جيتي بورسيي ماروكان ودرنا لا بروميير بارتي وجا الشريف المشاب قال لي tu chantes assez bien وداك الشيء ها لو نيميرو تيليفون دو مون كوزان qui s'appelle مراني رشيد qui est un studio à Hermont-Aubogne à Paris à la banlieue parisienne وسير تماك سجل وداك الشيء وخليت التليفون ونسيته انا واحد في الصيف قلت علاش ما نطلعش لباري وداك الشيء هزيت الساكادو ديالي لقيت لي كتكون ما عندك ما يدار كتهز التليفون كتبقى تقلب في النماري لا ديك الساعه ما كان نو على ليبوك يافي با لي تيليفون افيك لو ريبرتوار جو بونس الناس اللي كيسمعونا دابا راه تا هما لقيتها كتكون نهار الاحد ولا السبت ما عندك كتبغي شي وحده تتقهوى معاها كل واحد سا ديبون تيقلب على النمره ديال البنات كاين يقلب على صحابو كاين اللي تيقلب واش يمشي يلعب شي ماتش كوره كل واحد كتقلب دوز بنمره حتى هو لا، ما كان كانش كتكتشف شي نماري اللي مقيدوا عليك وما عارف شكون هما ديالهم الكارني. كان كارني ولكن المهم كان النماري واحد الوريقه وغادي نهز الساكادو غادي نهز سميتو وغادي نمشي لباري ومن تماك ما غنبقاش حاجه في 1800 1800 وشي حاجه 1800 وشي حاجه وغادي نمشي عند مشيتي عند المراني السيد. رشيد السلام عليكم سي المراني انا مصيفطني عندك الشريف ولد خالتك وهادي لو كوزان الله ديالك يرحمه سميتو الشريف. الله يرحمه ودخلت الاستوديو ومن تماك شو ديفوني assistant de studio. دونك قلتي لي انا مصيفطني السيد صافي En 2 jours, je suis devenu assistant et tout. J'ai vécu carrément dans le studio avec Chérif Lemchab pour un moment. والقرايه بقينا نخدموا لا وتنقرا en même temps parce que je me suis inscrit à Sancier Paris 3. C'est là où j'ai réussi à avoir une licence d'art dramatique. داكور إجازة في المسرح والسينما. دونك ملي مشيتي خدمتي واش في هذيك الوقيته فين بدات تركب فيك داك شنو نقول لك لامور فيغ الموسيقى فوالا شعبيه لا ماشي في هذاك الوقت انا غادي يجي الشريف يجيو لي زالمون وغادي يقولوا لي كانوا المشاهب فلي زالمون ديسيدنت كانوا المشاهب كانوا بقاو في الانجليز ما قدروش يجيو والشريف ديال المشاهب خصو يسجل مع لي زالمون وتيقلب على صوت شو ليبوك كيف كانت شو بقاو في الانجليز ما قدروش يجيو هنا كاين المغاربه بقاو في المغرب ما قدروش يمشيو ما عطاهمش جو رابيل ما عطاهمش الفيزا وداك الشيء كان عندهم مشكل بقاو في الانجليز ما قدروش يجيو المغرب ما قدروش يدخلوا لفرنسا فرنسا انا جيتي en France où il avait besoin d'une voix aiguë زعما qui fait un petit peu les mélodies وعيط لي باش ندير لو كاستينغ وجيت درت لو كاستينغ وقالوا لي غادي تخدم معنا راه سي انكرويبل بحال قلتي دابا عرض نتاع لي رولينغ ستونز في ان ايفينمون اي في الاخر ميك جاجر باغ اكزومبل ما قدش يجي وراه غادي تشوف وخداو عماد قطبي يغني Non, c'est vrai. Si tu vois YouTube, tu vas voir avec Chérif Lemchab au studio. النهار اللي غادي نسجل il était avec moi وكنا غنينا انا وياه خليلي علاش تعادي غادي نسمعوا لك في هادشي اللي كتقول فيه دابا باش نفيريفيو هادشي تو طالع
وقالوا لي صاي tu vas enregistrer avec nous. J'ai enregistré حكمة القدار مع الشريف المشاهب. D'accord, donc jusqu'à présent دابا عاوتينا l'histoire كيفاش جات la rencontre مع المشاهب مي مازال غادي نعرفوا كيفاش مشيتي فيغ الشعبي لان الناس سي دو موند ديفيرون. دونك بقاو معنا دابا شويه غادي نرجعوا باش نسمعوا اوسي حلقه جديده من حلقات حريم سلطان فيرسيون راديو غادي تكون الحلقه 83 ونرجعوا جوست ابري بور لا سويت افيك يومني ربيع اللي معنا اليوم. سلطانة كنت اليوم في سوق الأربع وانا نتلاقى مع فيش دريال شاريه شي حوايج ديال الدراري الصغار ومعمره القفه بالخضره ديال الكسكسو. وشو بدها فيه؟ قالت لك لا راه ما شاريهش لراسها راه شارياه لجارتها حيت حامله. كل شي ممكن. شو حكيتوا سنبل؟ فريال شو عم تساوي لحالها؟ والله ما عرفت درك السيرة ديال ولكن انا راني شاك كاينه شي حاجه تما ما نعاودش لك المخوش اللي في راسي كلاني لكن انا ضميت كاينه شي حاجه ماشي هي هذيك وبيني وبينك بقات فيا لابسه واحد البلغم تقوبه وهذا كالدور والشتا كتصب عليها وانا نتفكرها مسكينه كانت خدامه معانا واخا كانت ذكيه وكانت الله عمر هذا ولكن كاينه شي حاجه ماشي هي هذيك ودات السلطانه وانا رجعتوها وإنما الحج السلطاني رجعها. كل شي بالحرم لك تغير يا سنبل. فريال ووئام ما ضل حدا جنبي. ياك سلطانة دغيا قلبتي عليا وجهك وانا مالي ما نعمرش لك العين انا باقي حداك ونجيب الاخبارات ها نجيب لك كل شيء. لهيك يا سنبل انا طلبتك قل لي لشوف انت رح تكون معي ولا معهم. سلطانة جاوب على السؤال انت معي ولا حتكون ضدي؟ سلطانة فكرتيني غف واحد الخبيرة واحد السيد كان في الغابة هاو تلقاو لي الشفارة قالوا لي واش انت معانا ولا مع الاخرين قال لهم لا رانا معاكم قالوا لي رحنا هما الاخرين. شوفي انا معاك انا بحال شي جيكو الجنوي في يدك وقطعي من ما عجبك. حتكون ضدهم يعني؟ انا موافق. دستور حضرة السلطان سليمان المعظم. يومني ربيع. الحفل ده شتي حنا فرحانين بك. غير بغيت توتالي هضرتي لي على لا رونكونتر مع الشريف وعيطوا لك طونك كنتي في بونتوش وعيطوا لك باش تدخل ياك سي صا. لا ما كنتش في بونتوش جو ترافايي دابا كنت نخدم تماك وفي نفس الوقت. لا بونتوش سيدي بحال شي لعاب ملي كيخرج كيدخل واحد بلاصتو تعيطوا ليه ولكن لا حيت كان الموقف كان خصو يسجل. اذا انا ما خديتش المكان ديال المجموعه ديال المشاهب لان مجموعه المشاهب مجموعه كبيره وعندها صدى وعندها تاريخ. بالنسبه لي مجموعه المشاهب ولا مجموعه ناس هادو مدارس تعلمنا منهم. لكن جاب لي الله انني تعاشرت مع الشريف في هذاك الوقت واعطاني هذيك الفرصه باش نغني مع مجموعه عالميه لان ديسيدنتين اللي كنا نغنيو معاهم تتلاقى مع غوري غاليغير تلاقى مع نينا هاغان تلاقى مع مغنيين معروفين. عقلتي على شنو غنيتي؟ في التسجيل ولا في الحفلات؟ في الحفلات. انا غنيت حكمة القدر. حكمة القدر اون بو افوار ان اكستري. حكمة القدر اللي ما رحمت قلبي ولا بغتني نبقى جواركم تبرد ناري. حكمة القدر اللي ما رحمت قلبي ولا بغتني. فوالا سيتي لو ديبي. نو مي باقي مشات الصحه باقي الفان فريت كيف الزين كيبقاو حروف. نو مي سيتي فريمون ان كادو انستيمابل. واش هادشي ما كانش واكل زعما في ديك الوقيته باش مشيتي للشعبي؟ لا كان واكل مزيان لدرجه ان حنايا عرضوا علينا اندوشين على ليبوك ودرنا لو برانتون دو بوج. اون ايتي لو بروميير جروب
arabo germano-arabe اللي داروا مثلا لو برانتون دو بورش سي با دوني ا تو الموند على ليبوك مي علاش درت الشعبي لان ملي جيت لباريس لان كنت تنمشي لالمانيا وتندير باريس ملي جيت لباريس لقيت بان كاين فراغ ما كانوش مجموعات شعبيه في باريس واش قلت غادي نمشي لهاد النوع ديال الموسيقى وغنحاول نطور وخديت اغنيه من الاغاني ديال حميده ديال الجواد دابا تندم عليا وعودتها بطريقه حديثه والاخوان الجزائريين كانت عندهم عجبني هذه الاغنيه اذاعه في بوغ اف ام بقاو يدوزوها بزاف اذا تعرفت بهذه الاغنيه ومع دخلت فيها لي ماريمبا ودخلت فيها بزاف ديال الحوايج اذا عطات صدى وتعرفت صافي في ديك الوقيته دخلت في الشعبي بديت ما قدرتيش ترجع دير ستوب تقول اش كندير لا شكون انا لا تنحترم بزاف انا الموسيقى الشعبيه صاحبي راه فيها شي حوايج. لا mais ce qui est bizarre c'est que c'est vrai que de plusieurs styles ولكن aujourd'hui ce que j'arrive pas à comprendre que تسنى un petit peu وقيلا va revenir sur ça licencié en art dramatique donc cinéma quoi carrément ولا التياتر. انت لاحظتي بان في مثلا الاغنيه اللي صيفط لكم ديال راني راجع للمسرح لان لاحظتوا بان غنيت الفيسبوك tu vois c'est حنا قلنا بدا كيشرفوا لك فيسبوك ديري الكسكس راني رجعت للمسرح الملكوميك دايوغ هاد لي شونسون اللي غادي نحاولوا نسمعوا لهم توتالور جوستومون نسمعوا الفيسبوك وغادي نسمعوا ديري لي الكسكس سيتادير كنفهم بان يومني صافي تيلمون دار داكشي عدبال ودار كلشي تا قال خصني نمشي ندير شي حاجه اخرى نتسطى. لا هذا الرجوع الى الاصل انا كنت مستقبل لا حيت انا قلت دير الرجوع الى الاصل فضيله الرجوع الى الاصل فضيله المسرح رجعت للمسرح والمسرح الكوميدي زعما الفيسبوك ودابا ملي درتي هاد لا شونسون ملي كنسمعوا حنا بحال هاد لي شونسون تنقول خاص يكون شي واحد يدير ان وان مان شو ياك بحال شحال ديال اليبوك كان كيديرها بزاف باز كان يدير الموسيقى ويدير ان سكيتش سيتادير دابا شنو ناقصك درتي الموسيقى كوميك اش خصك ندير سكيتش je suis pas capable de faire des sketchs pour le moment peut-être une émission de radio et d'ailleurs غنهضروا على l'émission radio parce que tu es aussi animateur radio ou aussi la radio j'ai fait 15 ans de radio تبارك الله 15 ans là c'est 15 ans de radio 15 ans c'est 15 عام ouais 15 ans de radio j'étais à Radio Soleil j'ai fait Beurre FM aussi j'ai fait Radio Orient Radio Soleil j'ai fait Méditerranée non Radio Soleil de Paris 88.6 j'ai fait Radio Orient aussi j'ai fait un petit peu toutes les radios de communautaires درتهم à part une seule radio اللي ما درتهاش c'est France Maghreb. ولكن اش درتي في هاد لي راديو؟ Les radios des émissions musicales? Non, émissions où j'ai des invités. J'ai invité Amro Diab, j'ai invité Idir, j'ai invité Khaled, j'ai invité Mami. En même temps, quand on a une émission qui s'appelle Destination Soleil. Et maintenant, je fais une émission qui s'appelle Alhan Zaman. Sur quelle chaîne? C'est Radio Soleil, le vendredi à minuit. Et ça parle un petit peu de la culture et du patrimoine arabe et berbère. Et quand on invite chanteur qui un extrait, ça ressemble à quoi l'émission quand tu animes? C'est vraiment sérieux. Alhan Zaman مستمعينا الكرام زعما داكشي سيريو ماشي وتنتكلم على محمد عبد الوهاب et en français et en arabe parfois en français parfois محمد عبد الوهاب en français محمد عبد الوهاب صافي محمد عبدو محمد عبد الوهاب عبدو avec le regretté محمد عبد الوهاب. بقاو معنا دابا شويه غادي نمشيو لا روبريك اللي كتقلق شويه لي زانفيتي اللي هي لو فاس ا فاس كيفاش مي بيان افون غادي نسمعوا لا شونسون ديالك فيسبوك جوستومون قبل ما نسمعوا لها غير هضرنا شنو دارك في راسك واش انت حيت كتكونيكتا بزاف فيسبوك بالك كاين ما يدار في هذيك في هذيك لا بلاتفورم نو سي il faut pas كنربحوا كلشي حنا اي حاجه فيسبوك لا il faut pas المغرب خسر نغنيو المغرب ربح نغنيو سيمانه جايه يدير تويتر لا انا غنيت على لو فينومين باسكو جو مو كونيكت جو بارطاج جو سوبريم جو با كاع داك الشيء ولا تلقى لي فوتو ديال هذا ولا جو بارطاج لي فوتو عمرو طرا لك شي بروبليم فيسبوك شي نهار دي فو بروفيل تفلو عليك؟ نو جامي افيك بوتيتر عمرك انت تفليتي على الناس؟ لا ما جو سوي سيريو شويه في فيسبوك جو سوي سيريو فيسبوك مي با سيريو في لا شونسون ديال فيسبوك لا هذيك غير بور سي ان كلان دوي بور dire comme quoi il faut pas prendre le Facebook au sérieux
Parce que lorsqu'on prend le Facebook au sérieux, ça peut pas. C'est vrai, parce que demain on a la page de Youmni Rabi et puis qu'il y a un message, les postas se mettent enfin d'ici maintenant. Fait Khoya Dnia Hania Sma Safia Rabbi Houa 5 points de suspension les 6 hein, donc ça dépend. Pour frérot. Est-ce que tu as قبل ما تكتب sur Facebook? C'est un code, هذاك c'est un code. Ça veut dire pour passer un message. ملي جيتي في الاول قلتي انا درت ريزو دابا كتهضر على دي كود اقول لي اشنو كدير من غير لا ميوزيك. Écoute, j'aurais bien aimé faire d'autres choses, mais à part ça, je fais pas autre chose. Et trop de choses tue la chose. بقاو معنا دابا شويه غادي نسمعوا لا شونسون ديال يومني ربيع اللي سميتها فيسبوك ومن بعد غادي نمشيو لو فاس ا فاس كيفاش ومهدي كراتي غادي يحاول يعصب لنا يومني ربيع pendant 5 petites minutes. Je t'ajoute, je te supprime et je discute نهار وليل وكيل هبيل يا جو غنوي حاجو منوي باغي نهضر قلبي معمر وباغي ندوي يو قلبي مكوي جو تبلوك في الفيسبوك غادي نهبل جو غنوي في الفيسبوك. J'ai des amis, l'ami de l'ami, c'est mon ami. Ouais, commentaire, Rani Bichir, mort de rire, célibataire. Y'a sur le mur, je te trouve, le Facebook. Rani Bichir, je viens de le Facebook.
مازال سمعنا la chanson d'Ava Facebook magnifique. Facebook. Ça va بخير لاباس. مي هادو سي دي شوز اللي تنديرهم ملي تنكون في الاستوديو au moment où on se repose. On fait des choses comme ça. En termes de droit, est-ce qu'aujourd'hui on a le droit de traîner par exemple sur des sujets ou sur des aujourd'hui c'est une marque aujourd'hui. Est-ce que عندك الحق تغني par exemple? Oui. D'accord, ça fait. Ouais, mais ça rentre dans le public. غدا نديرو جوجل YouTube. Non, ça rentre dans le public. داكور دابا غادي نمشيو للفاس افاس كيفاش واش انت عارف بان غادي تعصب دابا شويه ما عارفش ما عارفش نقدر نتعصب انا نقدر نقول لك واحد القضيه كاين دي زانفيتي اللي تيتقلقوا كيمشيو فحالهم مزيان كاينين مزيان يلا اول وقت انا عندي الرانديفو راني غادي allez c'est parti le face à face كيفاش le plus français des chanteurs shabi marocains mais aussi le plus classe ou l'aner parce que de toute façon tout à l'heure femme elle n'a qu'un الوليده ديالك في le domaine ديال la mode كانت كتوصل فاطمه si je me trompe pas donc واخا هذا tu l'as hérité un petit peu من عند الوالده bref يومني ربيع انت installé en France et كتجي نوبه المغرب et certainement pour la famille ou là pour souffler un petit peu من هذيك l'ambiance ديال فرنسا كنعرفوا كاملين ان الموسيقى الشعبيه elle s'inspire beaucoup من واحد la réalité marocaine ولا des trucs des choses les شي حوايج اللي كنعيشوهم كل نهار في المغرب واش نقدروا نقولوا le fait que le chanteur shabi marocain est installé برا المغرب que ce soit en Europe ou là في شي قاره واحده اخرى ما كيعيش هذوك الظروف اللي كيعيشوهم un petit peu les chanteurs اللي كيكونوا من هنا وكيكون un blocage pour الابداع ولا pour s'inspirer ولا باش يقد يكتب اغنيه اللي كتمشي un petit peu مع الواقع المغربي ومع الموسيقى الشعبيه المغربيه يومني. C'est vrai oui. Non mais t'as raison. Mais بصح. Mais aujourd'hui est-ce que ça peut être un frein ولا يكون واحد عائق اللي ما يخليش يكونوا اغنيه parce que de toute façon on a vu couscous Facebook aujourd'hui ما بقيناش dans la musique ولا الموسيقى الشعبيه ولا واحد لو فيكو شعبي مغربي يومني ربيع. لا تقدر تعيش ازمات ديال الشعب مثلا واخا تكون بعيد على الوطن تقدر تعيش وتقدر تغني. كنعرفوا بان المغني الشعبي كيخرج زعما اغنيه اكثر من نوع اخر موسيقي باسكو حيت كيخرج على حسب هو l'inspiration dialo ولا حسب داكشي اللي كيشوف. Mais aujourd'hui نتوما اللي installé en France ولا en Europe aujourd'hui ما كتعيشوش هذاك الشيء كتعيشوا واحد الواقع واحد اخر surtout يومني ربيع كي mariage mixte on peut le dire donc ما كتعيش هذاك enfin une réalité ولا واحد tous les jours. C'est vrai en même temps c'est la politique ديال un marché والناس ديال تماك حتى هما تيتعارفوا. ماشي c'est pas dangereux يومني. Oui, c'est très dangereux. وما تنساش بان حتى مثلا انا عندي بعض الاغاني اللي ما تيدعوش مثلا في المغرب اللي تيتكلموا على الوضع ديال فرنسا مثلا عندي اغاني اللي تيتكلموا على الناس. احنا كنهضروا على الموسيقى الشعبيه المغربيه. c'est vrai que ça peut être c'est un petit peu injuste oui. Alors يومني ربيع le dernier CD اللي كان عندي ديالك هو le CD واحد le CD سميتو mariage marocain donc رجعتي enfin c'est une compilation ديال اغاني ديال لي mariages ولا الحفلات ديال الزواج ولا ديال حاجه اخرى avec des reprises وموسيقى اللي un petit peu كتشطح شويه. كنلاحظوا بان الموسيقى الشعبيه est destinée à ce type d'événement لهذا النوع ديال الحفلات donc ce qui est mariage. Est-ce qu'aujourd'hui نقدروا نقولوا بان vous êtes limité à ça et que ما تقدروش تمشيو لشي حاجه اخرى من غير الموسيقى الشعبيه ولا الموسيقى ديال لي مارياج ولا ما كانوش مارياج ما كايناش موسيقى شعبيه ce qui est un petit peu dommage parce que الموسيقى كتبقى un petit peu خاصها تبقى محلوله لاي ايفينمون نقدر نسمعها في طوموبيلتي نقدر نسمعها في الاذاعه نقدر نشوفها في ان ايفينمون سور سين هذا. مي اجوردي ملي كنقولوا الموسيقى الشعبيه اوتوماتيكمون الي ليي لواحد ليفينمون كاين المارياج. كاين اغاني اللي عندهم علاقه مع لي مارياج. لما كنشوف يومني ربيع كنشوف الزردة كنشوف الكسكسو كنشوف تقدر تكون اغاني حزينه وعندها حتى هي واقع اجتماعي وفي نفس الوقت تكون تتشطح لان حنا خصوصا لا مي علاش لي لي كو مارياج علاش نتوما دابا حيت اجوردي يومني ربيع تي اون كيلكو سورت واحد لومباسادور ديال واحد اللون الموسيقي اللي هو الشعبي. اجوردي نتوما enfin par exemple اجوردي يومني ربيع كومون يبو يخرجها من هذيك ليماج ديالها ديال الموسيقى اللي كتمشي مع لي مارياج الموسيقى qui peut être consommée partout. Bah c'est ce que j'essaye de faire. Comment? J'essaye de faire autre chose. Aujourd'hui, autre chose, c'est-à-dire moderniser, par exemple, moderniser, aller avec d'autres sujets comme هذه ديال الضحك مثلا ترجع مثلا. عاوتاني ما توليش عاوتاني تولي un petit peu très زعما لا ماشي زعما caricaturiser un petit peu. Non, caricaturiser. Non, c'est pas ça. C'est d'avoir
quelque chose de large. La culture doit être... C'est vrai, Voilà. il ne faut pas que la conflit... Je vais rebondir sur ça parce que le Al-Diali, le Radiji, il rejoint un petit peu Achille Quatre le faire. Aujourd'hui, les artistes, surtout les installés en Europe, ils ont essayé de moderniser. L'introduction ديال plusieurs واحد آلات موسيقية جديدة اللي ماشي هما كيجيو من التراث المغربي. هاد لا مودرنيزاسيون ولا هاد التحول en quelque sorte ديال هاد النوع الموسيقي خلى بأن الموسيقى الشعبية commence à devenir un petit peu n'importe quoi. ولا تغييرات واحد لو بوان دايور ديرنييرمون واحد كنسمع واحد موسيقى عيساوية العيساوة اللي باقي ما تقاسش ليها بزاف دي انسترومون بتي بو جداد اي سكي في قتلات ان بتي بو هذيك الموسيقى الشعبيه. اجوردي انتوما سورتو الناس اللي انستالي اون اوروب كيكونوا عندهم واحد كيتقبلوا واحد موسيقى ديال ان بتي بو مغربيين عرب مي اوسي اوروبيان انترناسيونال. انتوما كتشاركوا في واحد ان بتي بو لا ديستركسيون قتل الموسيقى الشعبيه يمني. Non, c'est pas قتل. La musique marocaine, elle est en train, surtout في فرنسا ولا في اوروبا, on se cherche. تنقلبوا على روسنا. حنا عندنا واحد المشكل كبير هو ان تنعتمدوا على واحد الايقاع اللي هو 6 على 8 6-8 واللي هو ما تنقدروش. Non mais aujourd'hui plus concrètement, aujourd'hui a des améliorations et qui me chient dans le mauvais sens parce que ça serait bien de moderniser, bien. Mais tu es obligé d'avoir des accidents dans la vie. Mais il y a que des accidents pour le moment. Non mais c'est vrai, il y a que des accidents. J'ai vu des tentatives des grands DJ ou là des grands artistes qui ont essayé de moderniser ou là de faire d'avoir même des voix magnifiques. Okay, si tu parles de DJ Youssef, vas-y. Là ما تنهضرش على DJ Youssef. D'autres DJ que DJ Youssef. Là, pour rester DJ Youssef, il a essayé. Il est audacieux. Il a misé. Oui, mais aujourd'hui, أنا كنهضرش على DJ Youssef parce que le compil ديالو كانوا في أغاني مزيانة. دابا كرفص على خويك وصافي. لا بغيت نعرف بغيتيني نوض نخرجوا. alors انا بغيت نعرف لو بوان دافي ديال. Non, le point, tu as tout à fait raison. Tu as tout à fait raison parce que. لا انا ما عطيتش un petit peu mon avis à السؤال. قلت لك on est en train de faire ça s'appelle des accidents de parcours ou de. C'est des accidents. غادي ندوز لواحد لو سوجي واحد اخر. دونك لا ديرنيير شونسون ديالك لي كوسكوس اللي كنا سمعناها في هذا البرنامج وغادي نسمعوها tout à l'heure. حسينا بان بحال سي ان كري ديال الاد enfin je sais pas انت كي كتجي من واحد المارياج ميكس متزوج مع سيده اللي هي كنت مزوج ما بقايش طلقت اخويا وراني مزوج فوالا داكور. دونك طلب الاستغاثه ديروا لي كوسكوس شيري ديروا لي كوسكوس. واش هذا الواقع ديال الناس دي مارياج ميكست اورجوردي كنقولوا بغينا نرجعوا un petit peu الاصل كسكسو طاجين والناس جو في تكسبليكي علاش ديري لي الكوسكوس هذه j'étais ami avec un Algérien صاحبي qui regarde tout le temps Choumicha. Mais le problème c'est que Choumicha ما بقاش تدير le couscous, ما بقاش تدير المغرير, عاد تدير كاع les recettes modernes. Alors je me suis dit comme lui il me pose toujours les questions, j'ai essayé de scénariser un petit peu le truc et de parler un petit peu زعما شكون ديما تيقول لمرته ديري الكسكس وانت ما تعرفش دير هذوك لي ريسيت بحال كيما تنديروا حنا المغاربه. Alors j'ai commencé à imaginer des choses. Il va se marier la première fois mais avec une femme traditionnelle, il va pas arriver. Après il va se remarier avec une deuxième, mais la deuxième va regarder les magazines et tout, et après il va être obligé de prendre un papier et noter, et il va commencer à regarder Choumicha. Et le problème c'est que Choumicha fait que la sauce et le patatas ou le couscous. Alors c'est ça l'idée. Voilà, c'était le face à face ديال يومني راه. J'espère que غنبقاو صحاب من بعد. ولا يمني راه درتي لي طونسيون. بزاف على هاد لا شونسون ديال كوسكوس وشوميشا اكسيتيرا. سي دايور لا شونسون اللي غادي نسمعوا دابا. ارجعوا جوست هذه هي الخويا عماد والبرنامج ديالك طليت الشوم والراديو ديالك والفرقه والرباعه ديالك. انت يا خويا عماد من الناس الكبار. هذه اللي كاين مهدي وكمال الراجي انس الصغير انا فاط ايتو الموت لوبيس وما نساوش دريس لازار. حنقة وعندي هبيلة صدياني وكل ليلة لا تدخلش الكوزينة ما تدير ماكلة بنينة ما تكسكس وما تعجن قبل لي الغنى والفن لا كسكس ولا طاجين فوقهم الجوع مسكين. عليها
المغازين واخوكم في الجوع مسكين قبضت المدينة وبنت الدوار قتل الزين والعيون كبار طاحت عليا بليا جابوها لي رجليا لا كسكس ولا طاجين اخوكم بالجوع مسكين خوكم بقى وحداني واحد ما عشاني قلت نشوف التلفازة بانت ليا شوميشة هزيت ورقة وبديت نكتب اليوم غادي نديرو لاصوص ومن بعد غادي نديرو البطاطوس وانا بغيت غير الكسكس انا مسكين انا Ladies and gentlemen, The Tonight Show. واليوم معنا يومني ربيع. Bienvenue يومني ربيع مرحبا. هضرنا تو تالور بون هضرنا على بزاف د الحوايج ولكن ما هضرناش على لا رونكونتر ديالك مع نبيل عيوش. C'est un hasard. L'agent d'Yali Faransa m'a appelé où il m'a dit comme quoi Nabil Ayouch va sortir un film. Il est en train de faire un montage. Il monte. Il a choisi. Il va peut-être. Et on parle du probablement. وكان هضروا على فيلم خيل الله لي شوفو دو ديو. خيول الله ولا خيل الله. واخا حنا شفنا بان كاين دي شونسون ديالك في لابون اوريجينال ديال لو فيلم ومنهم يا الحبيبه قولي سي كون رابور بين ان فيلم اللي كيهضر على لي زاتونتا اللي طراو في لو مي 2000 c'est un fond musical, ça n'a rien à voir avec la bande musicale. Kane, la bande où il y a le drame, où il y a des choses, on accompagne avec une musique, c'est lui qui sait. Mais il y avait des scènes où la chanson se prêtait. Il y avait un moment donné où il y avait un artisan qui est en train de travailler. Il y avait une chanson d'El Smith Badad, Badad. Et au Gouli, je t'ai fait une scène où vraiment, ça c'est le rôle de l'essai de la musique. Mais ça me fait vraiment plaisir. En sachant que le festival du film de Tanger, c'est-à-dire que un prix. C'est-à-dire pas. Je parle du projet Kamel. Oui. Un prix, c'est-à-dire au niveau de la musique. Oui. Mais ça, c'est un grand plaisir, c'est bien. Tu t'es révolté que tu n'as Non. Mais شرفت يرجع الاستاذ نبيل عيوش هو اللي قام بمجهودات واختار موسيقى ديال بزاف ديال المغنيين ومن ضمنهم انا. بالنسبه لي انا ساهمت بطريقه غير بالنسبه لي شرف وصافي. بغيت نعرف فوزيت باي نتوما بوغ ابسوليمون في لي دروا. شحال صديق شحال ما نقدروش نقولوا دابا لان حنا تناخذوا ندير رويالتيز لا الفيلم تمشى ولا ما تمشاش ولا ودابا بالنسبه لك الفيلم تمشى ولا انا عيطوا لي قالوا كاينه شي حاجه؟ لا حنا ماشي انا اللي تندخل في هاد المسائل. كاينين الناس كاينه ليديسيون اللي تتكلف بهذا الشيء. alors le CD ديال la bande originale ولا ديال الموسيقى ديال الفيل كتباع سور ايتونس واحد لا بلاتفورم ديال كيبيعوا فيها الموسيقى سور انترنت. اي بي كاين كلاسمون ديال لي شونسون اللي تباعوا بزاف في الالبوم منها قولي جو تام هي الثانيه. اي بي يا الحال اوسي. اي بي لا شونسون elle est vendue à 0,99 euros la chanson et تباعت زعما لا بغيتي زعما تمشي عنده تقول له ها هو عندي هنايا لا بروف اون ايماج هيا دونك مزيان باسكو كاين الحال ديالي وقولي جو تام مزيان سي اون بون. ولكن واش كاين شي فلوس؟ واش كاين ما نقرضوا ولا واش؟ اكزاكتومون راه شي واحد بغينا نقولوا هنا. هادشي غادي الحساب ابخي تيجي ابخي لي رويالتيز تيبانوا. بدا حتى هي دونك ثلاثه مزيان وسيدي الله يسخر. الله يدوم هادشي والله يدوم. نو مي والله العظيم ما كان يافي واحد لابروش في واحد الوقت ديال واحد الفيلم كان سميتو كازا شي حاجه كان تعرفوا كانوا طلبوا مني واحد جوج ديال كازا باي نايت
وقيله ديك كازا باي داي. الاخت اللي غادي تتزوج مع واحد الفرنسي ولا شي حاجه. القصه كانت تكون بحال هكذا مارياج ميكس وقيله كازا كيلكو شوز كازا روك كازا شي حاجه كازا فواياجور. لا ماشي كازا لا كان واحد الفيلم وكانوا حتى هما طلبوا لي دروا ما كنتش انا موافق. علاش؟ لان واش كتقرا السيناريو ديال الفيلم قبل ما تقول واش موافق ولا لا لا ديال سور ان كوتي لا ما موافقش. خويا الله ما قريتش. عرفت بان سا بارل دي زاتونطا وداك الشيء ولكن ما قالوا لي غادي اختار اذا نختار صافي ماشي مشكل. علاش انا بيان سور حنا لا هذاك كان ما كانش عندي مباشره مع ليديتور. ما كانش ليديتور ديالي فهمتي. حنا تنمشيو تنحاولوا نديروا الطريقه. طالع يومني ربيع كنا كنهضروا اوف بانك انت كنتي شويه مناضل وكان عندك مع السياسه. لا انا ما بغيتش نهضر. انا هضرت مع المهدي سيتي اون نوف. هضرت مع الاستاذ المهدي قلت لي الله يخليك هذه واحد ولكن ما قلت لي ما نهضروش في هذا الشيء. ماشي مشكل. شنو قلتي؟ كتبيع جورنال ما فيهاش نضال. نو انا كنت لا صاوب. نو جيتي نو جيتي صافينا هيبوكريتي لا Non, mais j'étais membre du PPS. Du PPS دابا راه كاين في حزب التقدم الاشتراكيه وكنت في لا بيرمانونس ديال طريق مديونه. Et j'étais responsable في la permanence où je vendais les journaux avec mes profs. Parce que j'étais. Tu avais quel âge هذيك الوقيته؟ J'étais au collège. كنتي باقي صغير ديك الساعه. J'étais au collège كنت في الكاتريام اني. وكنت تنبيع مع الاستاذ ديالي ديال التاريخ والاستاذ ديال الفرنسيه. كنا تنمشيو تنجيو هنايا اون فاس دو لا بي سي اي دو لومبير. وكانوا عندنا هذيك الافكار اننا تنبيعوا مثلا الجورنال البيان للبرجوازيه الوطنيه ان هذوك الناس يخرجوا تيكونوا مفرجين فيلم وحنا واقفين تنبيعوا الجورنال. ولكن انا كنت تنبيع البيان تماك وكانوا الفلوس تيمشيو لحزب التقدم والاشتراكيه. ودابا راه هو في الغوفرنمون زيد. جو سوي تري كونطون بن عبد الله راه وزير ديال. جو سوي تري كونطون بور لوي. قول لي شوف شي بارتمون ولا واحد الكروازما عطاك شي ارض ولا شي. وكنت نبيع اوسي جورنال في طماريس. كان يلا ديك الساعه تامرت وحنا كانت عندنا ديك الفكره ان غادي نمشيو لدوك الناس اللي عندهم شويه الفلوس ونبيعوا لهم البيان. كيفاش كليتي العصا؟ لا ما كليناش العصا. كنت مكلف. لا ما صديق والله حتى بانني كنت ناكل العصا بزاف. كنت مع البنت وغناكلها. نو كنت انا اللي مكلف. انا اللي تندير الاضرابات. نو انا كنت كاع انت مول الاضرابات انت صداع. عيط لهم نقول لهم شدينا هما جايين دخل ناري دخل المغرب. كان ملي تيكون شي اضراب في الكوليج وداك الشيء كنا حنا تنقوموا بالعمل زعما. فرحان تي فيغ باش كدير هادشي. نو جيتي با فيغ. مي سي بيان سي نو ماشي كنا تنامنوا بواحد الفكره ان المجتمع نقدروا نبدلوه في هذاك الوقت بالافكار. علاش دابا مابقاش عندك هذه الفكره تبدل شي حاجه في المجتمع؟ Je crois pas parce que le monde a changé. Maintenant il y a la mondialisation. Et la pensée n'est plus comme avant. Il y avait la pensée unique. Il y avait beaucoup de choses. À l'époque, j'étais Trotsky. C'était pas la même chose. C'est pas la même chose. لا honnêtement السياسة أنا كرهتها ملي خديت البكالوريا ومشيت لفرنسا. رغم أن j'étais approché par l'Union nationale des étudiants marocains Montpellier. تخلعت واحد لقيت لا ما بقاش. لا خويا طاوسي ولا شي. لا ما ديك الساعه وانا ما بقايش. لان السياسه ما بقاش بالنسبه لي حلم. وتخليت على السياسه ومشيت لطريق اخرى. خليك يا سيدي في الغناء. مشيت على ذكر مونبوليي. كان معايا نبيل الخالدي في مونبوليي. كان عندهم مجموعه غنائيه سميتها ناسكم وكان تيغني نسكم لا ناسكم صديق الناس ديالكم وكان تيغنيو الغيوان وداك الشيء. وحنا كنا تنغنيو حوايج اخرين. كان عندي انا جروب سميتو الشمس الاصيل في مونبوليي. واش جروب ديال نيروز هذاك الاول هذاك ملي كنا في سباته. نيروز موندول هذاك الموندولين. ما عمرك ما فكرتي يومني باش تسح حوايجك وترجع للمغرب ديفينيتيفمون؟ وخاصة في الاول كيف قال مهدي تالور كنتي مجوج في مارياج ميكس ومن بعد تو ديفورسي وتزوجتي مع مغربيه. في هذيك الوقيته ما فكرتيش لا تجي تزوج في البلاد وتدخل في حالك بمره؟ تنظن ماشي الوقت باش نجي
باقي صغير تبارك الله باقي. لا ماشي جي با كيسيون دو غير الشيب لا ما كاين ولا كتصبر ولا تنسبغ لا باقي صغير اتونسيون غادي تمدي تتقلب على خويك. Je crois que c'est pas le moment pour le Maroc. J'adore le Maroc, mais écoute, on a parlé tout à l'heure. Moi, j'aime le Maroc parce que c'est mon pays. عزيز عليا المغرب لأن بحال الأم ديال زعما بحال الأم. أنايا عشت في فرنسا بحال الأب رباني. فرنسا رباتني. Moi, je suis franco-marocain. J'ai une nationalité française et je suis très fier d'être marocain. Mais j'aime beaucoup le Maroc. Je passe des bons moments au Maroc. وتنبغي نعيش مع ولادي بطريقة زعما ماشي كنجم من النجوم ولا داكشي علاش راني تنتخلى انني مثلا ما تنتعاملش هنا مع شركات ديال الغناء وداكشي وفي نفس الوقت ما تنديرش دي كليب في التلفازه ما تنتعاملش مع التلفازه. سولتك بالنسبه للمغرب سولتك يومني قلت لك كومون سا سباس قلت فرنسا شويه القضيه ايكونوميكمون شويه صعيبه شي شويه ولكن داكشي علاش قلت لك علاش ما تدخلش المغرب. تنظن قلت لك بان قلت لا ماشي الوقت صدق مازال كاين ما يدار تما. احنا المهم حنا خدامين بور لو مومون. تعرف ملي تكون كدير شي حاجه اون باراليل لا راديو اي لا شونسون با دافير با ما كنبيع ما تنشري ما والو مي lorsque tu es un artiste un chanteur régulier عندك بحال كيلكان بحال بوتيك وعندك لي كليون ديالك. انايا عندي جو travaille j'ai ma façon de faire et je suis très heureux de là-bas et je travaille bien. Mais la crise, ça c'est un autre problème. La crise, elle n'est pas que financière. Elle est aussi morale. Mais بزاف ديال les artistes marocains installés en Europe et surtout France زعما كيخرجوا من هنا وكيمشيو انستالا دونك كيفاش زعما واخا هكاك غتكون لا سيتوياسيون مزيانه pour les artistes marocains. لا هذوك اللي تيديروا لي لايف وخدامين وداكشي سي بون. C'est vrai que le CD physique ne marche plus. Maintenant, on vend plus de CD. Par exemple, en France, on a du mal à vendre les CD. C'est très. Il y a le téléchargement. وخوتنا حنايا la communauté ديالنا ما تتشجعناش مثلا ما تيمشيوش يشريو لي CD. تيليشارجي وسي نورمال وصافي وهذا القضيه. داكور يومني ربيع معنا اليوم جوسكا 22 رجعوا دابا شويه لان باقي بزاف د الحوايج كيتسناونا نهضروا على لا نوفوتي ديالك شنو كتوجد لينا اي اوسي كاين تو تالور لو ديفي ديال مهدي اي اونتر اوت غادي نسمعوا واحد لا شونسون اللي صحاب لينا ديالك ولكن ان رياليتي اكتشفناها بان ماشي ديالك. بقاو معنا باش تكتشفوا هادشي كامل. Ladies and gentlemen, the Tonight Show. معنا اليوم ربيع. ربيع جاتني هاد السميه شويه تري ارتستيك. واش هذا لو فري نون ديالك ولا لا؟ وي خمم قبل وي عرفتي وي فقول جا بحال البوليس على لاكارت ناسيونال جبت لك. نو الاسم ديالي عبد اللطيف يمني عبد اللطيف لكن هذا ربيع ملي كنت انا في الكارتي ديالي كان واحد الفيلم لبناني وكان البطل سميتو ربيع وكانت ديك الساعه كان عندي 11 عام وبداو تيسميوني ربيع. البنات هادو لا الناس ديال الدرب اربعه البنات يا ربيع الناس ديال الدرب بقاو تيسميو بقات هذيك ربيع الى درجه ان لا فامي وكل شيء بقاو تيقولوا ربيع لا نقصي واحد ليطاب علاش سماوك خرج واحد الفيلم سموك ربيع كتشبه شي واحد. الفيلم اللبناني البطل ديالو كان تيشبه ليا زعما صورته وكنت تقريبا تنتعامل بحاله وداكشي واذا بقاو الناس يقولوا ربيع وبقات ربيع اذا وخليت انا الاسم ربيع رغم ان بزاف ديال les personnes m'ont conseillé de ne pas de mettre que Youmni parce que composer parfois c'est très difficile Youmni Rabia. الحاجه كي بيزا انا اليوم ميكس كنوجد البرنامج سكو يومني ربيع كنعرفوه مزيان مي كنبغي نقلب ان تي بو شي حوايج اللي ما وصلوناش مي كطابي يومني ربيع اون فرونسي كتلقى الموسيقى ديالو اي بيزارمون مي كتطابي بالعربيه ما كيعطيك شي ناس اخرين ما كيعطيكش يومني ربيع اللي كنعرفو سي بيزار زعما بوغ ان ارتيست اللي كيدير الموسيقى مغربيه ولكن بتات هذيك القضيه ديال يومني ربيع بالعربيه ما تدوش ولكن انا عشت تقريبا مثلا 25 ولا 26 عام في فرنسا. هذا الاسم يومني ربيع عنده تاريخ في اوروبا ما عندوش تاريخ في المغرب. علاش غادي نسمي تعجبتني هذا عنده تاريخ في اوروبا. لا المهم نابليون نو جو بارل دون هيستوار جو بارل دو اون ترانش دو في سي اون فو
طريف ديال شويه من حياتك طرف واخا دابا غادي نكون بروميير غادي نمشيو نسمعوا لواحد لا شونسون اللي صحابنا ديالك اللي هي بحال شكل ديال سوبر ولكن ماشي فريمون تري سوبرب ماشي سوبرب غادي نسمعوا لها دابا ورجعوا ابخي. هذا انت هذا En tout cas, je préfère la version que la version d'elle. Honnêtement, la classe. J'adore. Vraiment, c'est du n'importe quoi. N'importe quoi. J'imagine mal là, ce نهار الدولي كيقول n'importe quoi. C'est un mariage n'importe quoi. واخا في لي مارياج عمرها طرات لك شي انيكدوت في لي مارياج مشيتي شي نهار دخلتي لقيتي شي شونطور واحد اخر العروسه ما جاتش ضاربوا une fois مشيت نغني وفي عرس وغنيت سوبر غنيت سوبر يلاه سي لانيكدوت كي جاك هاد الزين سوبر سوبر واحد البنت من اللي بعد تقول لي لا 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 عرفتي مقلقه لا ماشي سوبر وبقيت تنشوف تنقول زعما تحرجت انا جاتني في شي شكل او واحد ما هذيك راه سميتها سميه اخرى ما بغاتش وملي ساليت داكشي مشيت عندها قلت لها علاش قالت لي لا باسكو في الكاسيطه ماشي هذاك الاوردر هو هذاك بغيت هذيك الاوردر كي جاك هاد الزين سوبر زين الضحكات سوبر وانا جامبروفيزي نو جامبروفيزي مع العرس سي فري هذيك زين سوبر قالت لك نو قالت لك علاش ما غنيتيش لاكاسيط بحال لاكاسيط قلت لها واه الغالب الله مشات ليبوك لاكاسيط يوني صراحه كان زوين هذيك الوقيته وي كان فيها البركه الخير والبركه نو الكاسيت سيتي كوميم اون بون ملي جا السيدي ça a changé beaucoup de choses c'est vrai que c'est la perfection c'est beaucoup de choses mais هذاك لو كوتي بحال الفينيل افون الفينيل كان هذاك لو شارم واخا كان هذاك تي فوا لو سون كان سي هذاك لا شالور ما كايناش
La cassette c'était la même chose, ça tourne après تتخسر ليك خاصك تحل الفيسات. مي دو توت مانيير كنتو كتربحوا فلوس ملي كانت لا La كاسيت. cassette oui, c'est vrai. دابا ملي لا تكنولوجيا خرجت عليكم نتوما. اوكي متى عاوتاني لا كاسيت كوتي بلو شير زعما en termes de coût واقيلا كانت ما جو سي با انا جي با لي ما كنعرفش لي بري نتوما اللي كنتو في لو دومين ديال الموسيقى بجوج. انا كنعقل لا كاسيت ملي كانت ملي في واحد الوقيته ملي كانت ب 15 درهم لا كاسيت كانت كتطلع ليهم بلا بوشيت بكلشي بشي 4 درهم ولا 3 درهم. ديما كانوا. Et le CD لو سي Le CD دي il fait 60 centimes maintenant. à l'époque. زعما بلا بوشيت بكلشي يغني à combien؟ لا دابا غادي نقولوا الثمنات ولي زاجونس دو كوم اللي غيسمعوا لينا لي فورنيسور غادي يطلع لا لهم ما غادي يطلع لهم دم لا ما نقولوش نحبسوا لهم لا مارج ديالهم. يا دي سكريك. مي واقيلا ماشي با لو CD سي الانترنت اللي ودابا الناس اللي يسمعونا بغا يمشي يشري سي دي غيقول لي 12 درهم يقول له ترى راه بجوج درهم يطلع لك دخلي المارشي. انا هضرت بالورو باش كوم سا ما نديروش مشاكل. واخا فينانسييرمون تو تون سور حيت سمعتك تو تالور كنتي كتهضر على هضرتي تو تالور على ان ريزو دونك ما شرحناش مزيان هذاك لو ريزو سي ان ريزو ديال لي زالجيريان اللي كتخدم معاه بزاف والمغاربه لابا. انا ما تنخدمش. كاينش عراسات كيتزوجوش مغاربه؟ Honnêtement انا جو في بلو دو مارياج. Je fais plus parce que c'est fatigant. Mais ما عنديش orchestre pour le mariage, ما عنديش. Mais je fais pas mal de galas avec bon réseau comme tu viens de dire. Mais c'est plus comme avant. Ça veut dire les cachets ماشي ما بقاوش كيما كانوا. Moi je connais des grands artistes. Quand tu dis les cachets ما بقاوش c'est-à-dire ديك الوقيته شحال كان الكاشي مع دابا؟ Je peux pas. علاش tu ne peux pas? Non, on peut pas dire les cachets. زعما جاي فرنسا ماشي une fourchette زعما entre Non, non, pardon, je vais te dire, il y a des cachets avec un grand orchestre, grand gala d'akshi, c'était entre 3 000, 5 000 euros, 6 000 ou 7 000 euros. Là, dès que l'oqaïta, ou la 8 000, mais là, par exemple, tu peux descendre maintenant à 2 000, 3 000 euros. Tu vois, ça avec va. l'orchestre. Avec l'orchestre. Avec l'orchestre, c'est pas. Chaque frère, 500. Non, je parle pas de moi. Je te dis en moyenne. Moi, je connais un grand artiste qui vient ici, qui travaille ici, qui fait 15 000 euros pour 2 heures. 15 000 euros بالدرهم شحال لا باغ 15 000 euros هي 15 مليون. كثر 18 مليون 17 مليون عندك. كاين هنايا انا تنعرف ان ارتيست مغربي هذا جزائري تياخذ 18 مليون هنايا في حفل تيديروا مثلا دون اون ديسكوتيك. لا كون تو دي جزائري هذا ديال الراي ولا ديال الراي الشعبي سي با بتاتر لي ميم بري. نو ماشي خالد واحد اخر مامي لا مغني من ما تحسبش وين مغني من الاغاني ديال الراي تياخذ رضا الطلياني. لا ما مسماهر اوكي مغربي مغربي مسماهر قلتي جزائري قلت الراي. لا ما تنهضرش انا في الاخوان هذوك. لا تنهضر لك على النسبه ديال كيفاش الناس تيجيو يوم يا ربيع تيجيو تيديروا 15 000 اورو وكاين اللي ويمكن ما بقاوش الاسمنه. لا يمكن كاينه اون دوموند على داك السيد اللي كياخذ 15000 اورو. نو سي نورمال جو تروف كو سي نورمال. انه ياخذ ديك 15000 اورو راه مزيان. داكور دونك بقاو معنا دابا شويه غادي نمشيو لا ديرنيير روبريك ديال ليميسيون اللي هي لو ديفي ديال مهدي وغادي نشوفوك واش غادي تقدر تحدى مهدي في لو ديفي ديالو. بقاو معنا. وي اليوم اللي معنا ربيع مرحبا بك في هاد لا ديرنيير روبريك ليميسيون اللي هو لو ديفي ديال مهدي. دونك اذا كنتي خفتي قبيله بالفاس فاس وما تقلقتيش لينا دابا في الديفي غادي يحاول مهدي يضحكك شويه ولا تضربون جاي. لا تري بيان غنمشيو ديريكتومون لو ديفي ديال مهدي. الوغ يومني ربيع كل ليله كيكون معنا واحد ضيف اللي كيتابعنا بوندون البرنامج كامل كنبغيو نديروا له واحد لو ديفي ولا واحد التحدي كنتحداو وكنبغيو نعرفوا واش يقد يتحدانا حتى هو ولا لا على ودية الجمهور ديالو. دونك يومني ربيع قبل ما نشرح لك شنو هو التحدي ديال اليوم غادي نسولك واش ولا لا واش انت قابل اي حاجه على ودية الجمهور ديالك ولكن جوست ابري سا.
انا يومني ربيع على وديت الجمهور ديالك واش انت قابل تحدانا واش انت قابل اي حاجه على وديت الجمهور اللي كيتابعنا دوبي تو تالور على صفحه فيسبوك دي تو نايت شو ويد عماد قطبي عرفتي لي زيكسبرسيون دو فيزاج ديال يومني ربيع تبدلوا من هذا وما هضرش عرفتي زعما تو بو سوفلي زعما تقد هذا زعما كيكون ان ديفي ولا التحدي اللي غادي نشوفوه ان بتي بو يومني ربيع. لا حيت التحدي هنا بشكل التحدي هنا فين زعما ديال المغرب شويه التحدي ديال المغرب هنا واش كاين سي دي دروا كاين شي حاجه بعدا كاين اسيرونس تحديات لا ماشي كاين مسوري كاين مسوري ومصري السقف غيطيح علينا بحال والو ازعم الوغ يومني ربيع على وديت الجمهور ديالك قابل اي اون ابلودي تري تري فور اللي كيقبل التحدي ديال اليوم باش كيعجبني انا الانفيتي ما تيقولش داك وي ولا كتسمع قبل حنا كندفعوا يقول هذا دابا كنبدا نغمس فيهم كاين واحد السيد اللي كان قال لنا لا اللي هو الممثل ديالنا ما غنقولش السميه ديالو سا لو في دو لا بوب بور غراتويتمون ماشي مشكل. دونك يومني ربيع تو سامبلومون غادي نشرح لك شنو هو التحدي ديال اليوم غادي ندير لك ان كويز ميوزيكال دونك كاين المشكل ديال هذا الكويز ميوزيكال سي كو غادي نعطيك الاغاني ديالك اللي غادي نسولك فاش ما غنسولك غادي نعطيك واحد دي زانديس ولا بعض لي زيليمون اللي غادي يخليوك تعرف اشنا هي هذه الاغنيه اللي كنقلب عليها هو ما غاديش تعطيني سميت الاغنيه غادي تغنيها داكوغ. دونك باغ اكزومبل اللي قلت لك غنمشي لك باغ اكزومبل خالد غنقول لك واحد الاغنيه اللي المهم ماشي مشكل حيت ما موجدهاش هذه ديال خالد دونك دوكو ما غاديش نديرها. ولكن لا بارتيكولاريتي ديال هاد لو بتيت كويز ميوزيكال هو جبت معايا هاد الاله سي تيليمون دو سوبليس ولا التعذيب اللي غادي مي غتبغي تغني غادي نهرك في الانف ديالك ولكن غادي واخا مالغري سا غادي تكمل الاغنيه بارفي. مشينا سيومني Je suis très sensible. C'est très bien, ça tombe bien. Alors donc السؤال الاول يومني pour faire vite. Donc هذه واحد الاغنيه دونك كتغني un petit peu على ثمن المحروقات كتقول كاين ديزل كاين هذا وكاين واحد ما كاينش ديزل انا فاهم. لا ما كاينش ديزل ولكن وكاين على ثمن المحروقات ايوني عرفتي هذه الاغنيه شنو هي يلاه غتغنيها ديريكتومون كي جاك هاد الزين سوبر زين الضحكه سوبر زين الجلسه سوبر زين البيضاوي زين صاحبي الوغ سي سوبر الوغ في الان لاحظت بان في الانف ديالو ما كيتهرش الانف ديالو ما هذاك ماشي الانف ديالو هذا دخل في الاذن ديالو لا ماشي ديالو هذا وكان ماشي ريتو في الاذن بوان كومان بينك وبين مايكل ماشي نيوفات كومان سي فري. الوغ الاغنيه الثانيه هي اغنيه ديالك دونك اغنيه اللي غنيتي انت دايوغ كنلقاوها في بعض السيديات ديالك اللي ما كاينينش في المغرب بيان سور اللي كاين شنو هما ما كاينش توزيع في المغرب عندك انت لا اما توزيع لا ديستريبيسيون انا با داكور. دونك فوالا دونك كاين الارضاوي وكاين كيغنوها في الاعراس بزاف وكاين السقفاوي الله يداوي السعاده ما كاينش في الاغنيه السعاده سي الوغ غادي نحاولوا دونك الاذن ديالو مره اخرى اوكي تكمل دابا لو ديفي انك تكمل لا شونسون ماشي تحبس. يلا اون يفا السماوي ومن الغابه الله يداوي والسماوي واصحاب الحال امالي وجاب الجاوي جاب المجمره وباغي يتحيره لا سي با بون باغ كونت لا تا توشي لو ني شويه سي لا نارين دروات لا نارين دروات لي سونسيبل اصاحبي هذا سوبليس سي جامي جي ان بروبليم داليرجي نجي عندك لا ماشي مشكل هذاك الشيء راه متريتي شويه اوكي بروبليم ما عندهمش ليماج الناس ما يفهموش انت اللي ما تفهمش هما يفهموا دابا حنا المهم هذا هو لو ديفي وبان خص واش صاحبي تدخل لنا ريشه في النيف بلا ما تضحك. الوغ دونك تروازيام ريبونس ولا تروازيام كيسيون الاغنيه الثالثه اللي كنقلبوا عليها هي اغنيه اللي لقيناها ان تي بو في لا بيو ديال فيلم يا خيل الله ديال نبيل العيوش ديال يا الحبيبه انا كنبغيك وكنموت عليك ومسكينه معتا اي بيان سور بالريشه ولا بلو بانسو في الانف غادي يحاول يغني الحبيبه قولي جو تام الحبيبه قولي جو تام قولي جو تام والحبيبه قولي نبغيك الحبيبه قولي نبغيك الحبيبه قولي جو تام قولي جو تام الحبيبه قولي نبغيك الحبيبه قولي نبغيك
imperturbable. Bravo. هذه ما تحركش صافي ترينيتي صافي. داكور. لان يفو سونتريني كون قلتيها لي قبل نجي كره البارح ترينيت عليها. فوالا راني درت. مونشي لا كاتريام كيسيون ولا يلا زيد وحده يلا لا ديرنيير لا روت. دونك العريس جا والعروسه اش دارت؟ خص يكون العريس. نمشيو اكtualité. انا عريس ماشي مشكل. شي حاجه محرقه. غنمشيو لواحد الاكtualité كناكلوا كل جمعه اي بي بيان سور. يلا اون يفا. ديري الكسكس شيري ديري الكسكس ديري الكسكس شيري دير صاحبي. سي كسكس شيري. لا النيف هاد القضيه خايبه هادي واعره. كنا ما تقدرش تغني ما تقدرش تغني وعندك ريشه في الانف على حالها. ان توكا سا نوزا في بليزير يوم اللي باش تكون معنا اليوم. نهضروا رابيدمون على لا نوفوتي ديالك جوستومون. tu es en train de préparer une nouvelle sortie. Oui, une nouvelle sortie mais un petit peu électro dance. avec des reprises et avec des chansons. Et comment ça se fait que tout à l'heure هضرتي على قلتي l'électro ماشي ديالنا ما يمكنش يجي مع. Non, j'ai pas dit. Non, j'ai dit il y avait des tentatives. Il y avait des tentatives qui ont essayé. ماشي des tentatives, donc c'est des attentats. Des attentats qui ont essayé. D'ailleurs, Mehdi, Gaël, qui ont essayé de mixer. Mais ils n'ont pas travaillé. Parce qu'il faut, lorsqu'on travaille une chanson, il faut travailler la structure. Tu peux pas scanner un truc et le faire. Non, je fais un mélange, un mix entre Chabi et l'électro-dance. Mais cela ne veut pas dire qu'il faut pas. Parce que c'est tout un album. Aujourd'hui, les jeunes veulent ce genre de musique. Mais il faut pas caricaturer. Il faut faire vraiment quelque chose qui se marie mais bien. Il faut faire peu mais bien. Mais il ne faut pas trop en mettre. En tout cas, bon courage. Merci, c'est très des gentil. Applaudissements pour... un dernier mot les fans ديالو اللي كيسمعوا لي اليوم فرنسا ولا صافي في المغرب. J'étais très content avec l'équipe de Ahmed, Mehdi, les amis qui sont avec nous. J'ai passé vraiment un bon moment, c'était super bien. Mais à part هذيك اللعيبه ديال الريشه اللي شويه حرجات باش تعقل على هذيك. Mais sinon ماشي حرجاتك هرتني ولكن il faut la changer, il faut la jeter parce que apparemment يوقع مشاكل. ما هاد الريشه هذه راه صافي لقيناها في لا راديو حنا هذه راه صافي 10 ans كيخدموا بها. Je sais pas, il y a pas de bactéries. عرفتي شنو هي؟ هذه راه فات داوديس نهاجي بزاف ديال غران ارتيست. وكندير دي فوا في دي زوريفيس ان بتي بو. داكور. او لا لا غير واحد القضيه باش نقول لك انت كنتي ميليتون في هذا دونك هادو الناس ديال الفوق صيفطوا لنا لك باش ندبوك شويه. داكور. الله يطول لنا العمر ديالهم. Très bien. En tout cas, merci beaucoup. J'étais très content. Merci à Imad, merci Mehdi, merci à nos techniciens. Et surtout, bon retour. Merci beaucoup. سلامك. دابا شويه غادي تتلاقاو مع عماد نتيفي في برنامج رومانسيات وحنا نعطيوكم موعد غدا ان شاء الله à partir de 20h. السلام عليكم. Meditel vous a présenté le Tonight Show. Ladies and gentlemen, The Tonight Show with Imad Kotbi on Chada FM.